السلام عليكم. دونك نبداو طبعا بلا كوريكسيون ديال هاد الكيو سي ام ديال لا فونكسيون كوميرسيال في الماركتينغ. دونك اول حاجه كيقول لك واش لو مارشياج جو دير ماركتينغ اون فرونسي. نو مسيو، المارشياج هو داك التنقص في الثمن، هو داك الدلاله. اما لو ماركتينغ هو لا فونكسيون ميركاتيك. Le marchillage et le marché, marchillage marqué, mercatique. هادو جوج الكلمات ماجين من ميركاتوس باللاتيني، وإنما لو مارشياج ما كيمعنيش بالفرنسية الماركتينغ. La place de la fonction commerciale a traversé plusieurs étapes en rapport avec l'offre et la demande du marché aujourd'hui. Donc la fonction commerciale دازت من بزاف د المراحل. المرحله الاولانيه كان العرض كثر من الطلب، ما كانوش كيحتاجوا التسويق. اللي نتجو طبعا كان العرض بزاف، كان الطلب بزاف، عفوا الطلب كثر من العرض، كان اللي كيتنتج كيتباع، ما كيحتاجوش التسويق. من بعد تحول ان العرض ولا قليل على ولا كثر من الطلب، يعني ان السلعه اللي معروضه كثر من اللي مطلوبه، وبالتالي خصها تسويق. اذا aujourd'hui la demande est supérieure à l'offre. واش لا دوموند بزاف على لوفر؟ نو، العكس، لوفر اي سوبيريور على دوموند. العرض كثر من الطلب عليها طبعا لي زونتربريز خصهم يسوقوا السلعه ديالهم لانهم حاصلين. علاش؟ لان لوفر ولات سوبيريور على دوموند، دونك اون دوا كوميرسياليزي لو برودوي. خصنا نزينوه، خصنا نحسنوه في النظره ديال الناس باش الناس يشريوه. اذا الجواب هو لوفر اي سوبيريور على دوموند. قبل الاول اوبتيك كانت لوبتيك برودكسيون، يعني ماشي لوبتيك ماركتينغ، كانت لا دوموند اي سوبيريور على لوفر، كانت لا دوموند هي الكبيره. اما في الماركتينغ لا دوموند l'offre est supérieure à la demande. Parmi les réponses suivantes, cochez les affirmations fausses, cochez les fausses, cochez les galates. Le marketing est utilisé uniquement dans les entreprises qui vendent des biens et services. واش الماركتينغ فقط نستعمله في les entreprises اللي كتبيع وتشري؟ نو، اي منظمه، اي تنظيم، كانت مدرسه، كانت شركه، كانت حضانه، كانت نقابه، كانت كتحتاج تسوق السلعه ديالها، كتحتاج تسوق الاسم ديالها. لو ماركتينغ كيتحتاج في كل شيء. Le marketing est utilisé aussi dans des domaines très différents pour séduire et convaincre. Oui, باش نقنعوا وباش نجبدوا الناس. séduire. الجواب ديالنا هو الاخراني، هو le marketing est utilisé aussi dans les domaines très différents. Donc connaître le marché. Connaître le marché veut dire faire son étude. Ceci veut dire يعني انك تعرف المارشي، انك تعرف المارشي. connaître le marché كتمعني تدرس المارشي. الدراسة شنو كتمعني؟ واش être à l'écoute du consommateur، connaître la nature du consommateur. واش الدراسة ديال المارشي كتمعني انك تكون كتصنت للكونسوماتور؟ وي، ولكن ماشي اجابة سليمة، لان être à l'écoute du consommateur هي la fonction communication. اما l'étude خصنا نعرفوا la nature du consommateur، خصنا نفهموا لي كونسوماتور، ربما نسمعوا لهم، ولكن هذه ماشي وظيفة رئيسية ديال دراسة المارشي. connaître les intervenants sur le marché de la fonction. oui، اننا نعرفوا المتدخلين في المارشي، المتدخلين اللي هما اما لي بارتنير ديالنا ولا المنافسين ديالنا. اذا connaître la nature du consommateur، oui. connaître les intervenants، oui. accomplir la faisabilité du produit. accomplir la faisabilité، non. La faisabilité هو أن البرودوي واش نقدر نعمله ولا لا. connaître les goûts de la clientèle، oui. donc connaître les goûts de la clientèle، oui. le marché actuel de l'entreprise. le marché actuel de l'entreprise هو المارشي دابا. واش كيتكون من les clients de la concurrence؟ non. هذا le marché الحالي ديال l'entreprise كيتكون من les clients
دو لونتربريز، ما كيتكونش من لي نون كونسوماتور ابسولو. نون كونسوماتور ابسولو شنو قلنا؟ هو واحد الكونسوماتور ما يستهلكش لك شي سلعه نهائيا، لا السلعه ديالك لا السلعه اخر، حيت ديك السلعه ديالكم ما عجبهش ولا العقيده ديالك وتقول له بحال حنايا كمثال الدين ديالنا كيمنعنا من الخمر. اذا حنايا نون كونسوماتور ديال لو فان ابسولو. غولاتيف شنو المعنى نون كونسوماتور غولاتيف؟ هو ممكن انني نشريه اذا تغيرت الوضعيه، سواء اذا كبرت ولا اذا السياره. ممكن ان الطفل هو نون كونسوماتور غولاتيف نسبيا ما يقدرش يشريها حيت صغير، ولكن ملي عاد كبر وي واحد ما عندوش فلوس. إذا طبعا الجواب هو لو مارشي اكتويل دو لونتربريز هو لي كليون دو لونتربريز. لو مارشي بوتونسييل هو لو مارشي اكتويل زائد اون بارتي دو لا كونكورونس زائد اون بارتي دو لا دو نون كونسوماتور غولاتيف. une partie non consommateur relatif, une partie de la concurrence ou une partie ou le marché actuel. L'étude de marché vise à agrandir la part du marché de l'entreprise au déterminant de quoi؟ هي طبعا اللي قلت لكم قبيلات. دراسة ديال المارشي كتبغي تمكن اننا نزيدو من الحصة ديالنا في المارشي، نبيعو بزاف. واش au déterminant des consommateurs actuels de l'entreprise؟ non، ما نأوغمونتيش les consommateurs actuels. انا ديجا عندي واحد جزء من لا كونكورونس، واحد جزء من les consommateurs relatifs. إذن des consommateurs actuels de l'entreprise, des consommateurs actuels de la profession, des non-consommateurs absolus, des non-consommateurs relatifs. طبعا واحد جزء من non-consommateurs relatifs، وطبعا واحد جزء من les consommateurs actuels de la profession. حيت la profession شنو فيها؟ le marché ou les consommateurs actuels de la profession هما الكليان ديالي والكليانت المنافسين. اذا انا غادي نلعب على الكليانت المنافسين وغادي نلعب على لي نون كونسوماتور غولاتيف. الجواب نون كونسوماتور غولاتيف و كونسوماتور اكطويل دو لا بروفيسيون. هذا كيعني بانني خصني نكبرو صافي. لان نون كونسوماتور اكطويل الدراسه كتكون على المدى البعيد ماشي على المدى القريب. Quels sont les différents types d'études de marché؟ كاينه étude prospective, étude fonctionnelle, étude d'impact, étude qualitative, étude détaillée. طبعا quels sont les différents types d'études de marché؟ كاينه étude qualitative, étude quantitative، هذه طبعا باينه. étude fonctionnelle, étude prospective je sais pas بالضبط، ما بانت لي شي. يعني انا بالنسبه لي اللي باينه لي هي étude qualitative, étude quantitative. ولكن étude fonctionnelle, étude prospective je sais pas، je ne suis pas sûr طبعا من هاد les trois prospective fonctionnelle d'impact. ولكن ديجا باين لي جوج اخرين je sais pas صحيحين ولا ماشي صحيح. 8 parmi les sources d'information pour l'étude de marché، من بين المصادر ديال دراسه المارشي on trouve les informations externes secondaires. Les informations externes secondaires هما les informations اللي ما مرتبطينش بنقط البيع ديالنا ولا ما مرتبطينش بشي حاجه ديالنا. لا كنمشي عند اما منظمه دوليه ولا جماعه ولا شي حاجه ديال الدوله ولا ايضا ان cabinet de recherche. Elles sont appelées ainsi parce qu'ils ne sont pas très importants. non كيمعنيش بأنها طبعا très importante، وإنما كتمعني بأن elle est secondaire par rapport كتمعني بأنها secondaire par rapport à l'intensité ديال les informations. ولكن ما كتمعنيش بأنها ديجا بأنهم ماشي مهمين، لا secondaire مهمين في الدراسة ديال المارشي. ميمكنش نقول أنا les informations externes ماشي مهمين، non مهمين. La segmentation du marché consiste à isoler dans un marché des groupes de consommateurs homogènes selon les critères suivants. إذا la segmentation تقسيم ديال المارشي شنو هي la segmentation؟ La segmentation c'est une technique، هي تقنية qui nous permet اللي كتمكننا de découper المارشي، أننا نقسموا المارشي en ces ensembles homogènes.
من ضمن المعايير باش نقسم المارشي واش كاينه لا كونتيتي كونسومي دو بيان او سيرفيس. وي هاد لا كونتيتي كونسومي دو بيان اي سيرفيس كنسميوها في الماركتينغ comportement individuel ou la caractéristique individuelle. هي votre comportement vis-à-vis au produit. واش كتستهلكوا بزاف ولا ما كتستهلكوش بزاف. اذا كنتي كتستهلكوا بزاف غنعمل لك الساشيه د 23 درهم ولا الساشيه د 50 درهم عوض ديك الساشيه درهم، ولا ممكن انني نعمل لك ساشيه درهم باش مره طبعا تبقى تشريها. لي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل. وي لي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل هي متعلقه بلا جيوغرافي فين ساكن، الكليما، الطقس اكسيتيرا. Les modes de consommation, oui. La situation géographique داخلة في les catégories socio-professionnelles. Les critères démographiques داخلة في les caractéristiques socio-professionnelles. Les conditions économiques, non. يعني la situation géographique ou les critères démographiques بجوج بهم كنسميوها catégorie socio-professionnelle. إذا جوج الأجوبة الأولانيين لا كونتيتي كونسومي، لي كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل، لي مود دو كونسوماسيون ديجا داخله في داك لا كونتيتي كونسومي، يعني اختار منا واحد فيهم. لي كريتير دو ديموغرافي كونديسيون ايكونوميك، طبعا قلنا سيتوياسيون كريتير داخله ديجا في لا سيتوياسيون في لي مود في كاتيجوري سوسيو بروفيسيونيل داخله فيها لا جيوغرافي ولا ديموغرافي. لا سيغمونطاسيون عملية تقسيم المارشي إلى مجموعة متجانسة. de définir une stratégie. Cocher les intrus parmi les stratégies suivantes. طبعا les intrus شنو المعنى هاد les intrus؟ كوشي الداخل اللي ما خصوش يبقى هنا. كاينه بزاف ديال الاستراتيجيات. كوشي اللي ما كتسماش استراتيجي ميركاتيك. استراتيجي ميركاتيك بيرمانونت ما كايناش. كاينه stratégie décentrée, déconcentrée. كاينه استراتيجي ميركاتيك كونسونطري. شنو المعنى كونسونطري خاي ولا اختي؟ هو انني كنركز فقط على واحد مجموعه من الناس وكنعمل لهم ان برودوي ديالهم. ممكن انني نتخصص في الاطفال ولا نتخصص في ملابس الرياضيه اكسيتيرا. استراتيجي ميركاتيك انديفيرونسي هي انني ما كنفرقش. انديفيرونسي يعني ما كنفرقش. شنو المعنى ما كنفرقش يعني استراتيجي اللي ديجا كنعمل ان برودوي نتو طبعا لا كاتيجوري كاملين. اذا عندنا استراتيجي ميركاتيك بيرمانونت ما كايناش. استراتيجي ميركاتيك دو سيغريغاسيون ما قريتهاش مزيان، لا ماشي هي. كاينه stratégie concentrée, qui a stratégie indifférenciée. La segmentation permet de l'entreprise de mettre une stratégie. La stratégie mercatique permanente ما عندناش. stratégie الثانية ما كايناش. كاينه la stratégie mercatique concentrée, كاينه indifférenciée وكاينه différenciée. ديفيرونسي هو انني كنعمل ان برودوي ان سيغمون، ان برودوي ان سيغمون، ان برودوي ان سيغمون. ان ديفيرونسي يعني كنعمل برودوي المارشي ديالي كامل. استراتيجي ميركاتيك كونسونطري هي استراتيجي كما قلت لكم كنركز على اون بارتي. اذا طبعا الجواب هي استراتيجي ميركاتيك بيرمانونت خصني نعمل لك خوا لانه هو لانترو عزايد. استراتيجي ميركاتيك الثانيه عزايده، واستراتيجي ميركاتيك دي كونسونطري عزيزه. ثلاثه ديال العلامات من هنا. لو بوزيسيونمون بيرمي ا لونتربريز دو سو بوزيسيونمون، انني نصنع واحد الموقع ديالي. واش بالنسبه الموقع الجغرافي؟ نو. واش بالنسبه للمنافسين؟ وي. انني دو سو بوزيسيوني بارابور ا مي كونكيرون، نتموقع في المارشي بالنسبه للمنافسين ديالي، نجبر موقع مناسب داخل المارشي. نتمنى طبعا هذا الجزء يكون طبعا الاعجاب ديالكم. هذا طبعا الكيو سي ام خاص بلا بارتي كوميرسيال بلا فونكسيون كوميرسيال. نسالكم التوفيق بالتوفيق خوتي ونسالكم الدعاء.